الفول النفاث. مهمة للحيوانات الآلية. صباح الخير يا أصدقاء. صباح الخير يا مفكرة. مهمة اليوم كبيرة. نفضلها هكذا. ستذهبون إلى جزيرة الفول النفاث. ما هذا؟ فول النفاث أمر شيق. نعم، إنه موسم زراعة الفول النفاث. مهمتكم هي زراعة الفول النفاث. نزرع الفول. إنها ليست مهمة كبيرة. قد تندهش لذلك. لا يحب الفول النفاث أن يلمسه أحد. إنه سريع الانفعال. انفعال؟ ماذا تعني؟ انفعال مرح، يحب اللعب، كثير الحركة. يجب أن تزرعوا الفول النفاث المنفعل. هل ستنجحون؟ بالتأكيد سننجح في المهمة. هيا بنا! جزيرة الفول النفاث. هل ترون الفول النفاث؟ ها هو. رائع، هيا بنا. آها، الفول النفاث. مطاط يضيع وقته في زراعة الفول السخيف. لا توجد مهمة سخيفة للحيوانات الآلية. نعم، ستكون مهمة رائعة. أنا أحب الزراعة. حسناً، ما أول شيء نفعله؟ علينا أن نضع الفول في الأرض كي ينمو. إذن يجب أن نحفر حفرة. هذه حبة فول كبيرة، لذا يجب أن نحفر حفرة عميقة. من أفضل من يحفر؟ أنا الحيوان الآلي لهذه المهمة. شديد، القوة الآلية. سأحفر حفرة للفول النفاث. إنه قوي مثل ديناصور من الصلب. أحب أن أشاهده وهو يحفر. والآن كي نزرع الفول سألتقط الحبة. شديد، تذكر ما قالته مفكرة. لا يحب أن يلمسه أحد. احذروا! محركات النفاثة شيق. لم تصبني. لنتبع الحبة. لا تقلقوا بشأني، أنا بخير. أين حبة الفول؟ انظروا! إنها فوق الشجرة. لا أستطيع الوصول إليها. أنا من يمكنه الوصول عليها للإمساك بها؟ انظروا، يمكنني الوصول إلى أي مكان. انظروا إلى مطاط. التمدد الآلي.
تمدد يا مطاط. يتمدد بسهولة كأنه قرد من المطاط. اقتربت منها. واصل التمدد. هيا. فلتنظروا إلى هذه الحركة. تعال يا حبة الفول. أوه. 3 محركات. أمر شيق. لا نرى هذا يحدث كل يوم. كيف سنمسك بحبة الفول ذات المحركات ال3؟ حسب رأيي هذا مستحيل. الحيوانات الآلية لا تعرف المستحيل. الحيوانات الآلية لا تستسلم. عندما تتعقد الأمور نتعاون. هيا بنا. ساعدوني. هناك طريقة لالتقاط الفول النفاث. فخ الفول نفاث. أولاً نخفي حفرة الفول بالزهور، ثم نطارد حبة الفول إليها، ثم تسقط فيها. من السخيف السقوط في الحفرة. أنت نجوت بأعجوبة. تكلم عن نفسك. نريد أحداً يطارد الحبة إلى الفخ. من السريع بما يكفي؟ أعرف أحداً. من؟ أنا. نعم، أنا سريعة خفيفة. السرعة الآلية. سأمسك بك. إنها سريعة مثل الصاروخ. طارت الحبة عالياً. نحتاج إلى من يطاردها إلى الأرض. لا أستطيع الطيران. ولا أنا. هل تقولون الطيران؟ مجنحة. الطيران الآلي. طارديها يا مجنحة، سأساعدك. إلى الأسفل يا حبة. هيا يا خفيفة. وراءها. هيا أوقف الحبة بسرعة. حصلنا عليها. تستطيعين الآن النمو في الحفرة. نجحنا، زرعنا الفول النفاث. نجحت مهمة الحيوانات الآلية. استمتعنا كثيراً. رغم أنها حبة فول سخيفة جداً. كما أقول دائماً، لا توجد مهمة صغيرة أو كبيرة للحيوانات الآلية. خطرت لي فكرة. ماذا؟ علامة تحصل إذا زرعت الفول النفاث. واو! المزيد من الفول النفاث. هل سننجح في المهمة؟ بالتأكيد سننجح في المهمة. جزيرة الخفافيش. مهمة للحيوانات الآلية.
صباح الخير يا أصدقاء. صباح الخير يا مفكرة. مهمة اليوم كبيرة. ستذهبون إلى جزيرة الخفافيش. خفافيش مدهش. إن الخفافيش ماهرة في الطيران. تحب أن تقيم عروض طيران في كهفها. عروض طيران؟ أحب الطيران. تريد الخفافيش أن تقيم أكبر عرض طيران من أجلكم. لكن الكهف أصغر مما ينبغي. مهمتكم هي توسيع كهف الخفافيش. هل ستنجحون؟ بالتأكيد سننجح في المهمة. هيا بنا. لقد وصلنا جزيرة الخفافيش. أظن أن هذا كهف الخفافيش. لتتحرك الحيوانات الآلية. واو، إن كهف الخفافيش رائع. انظروا، إنها الخفافيش. أوه، إنها تحيينا. أهلا يا خفافيش. جئنا نوسع الكهف كي تقيموا عرض الطيران. أرجو أن يسمحوا لي بالمشاركة في العرض، فأنا أحب الطيران. ياه، لا شك في هذا. كيف لنا أن نوسع الكهف؟ ترى ماذا يوجد على الجانب الآخر من الجدار؟ انظروا، هناك كهف آخر على الجانب الآخر من الجدار. ممتاز، يمكننا أن نحطم الجدار ونفتح الكهفين معاً. ستحصل على مساحة كافية للطيران. كيف سنحطم هذا الجدار؟ حان وقت السحق. مطاط، إن سحق هذا الجدار فكرة سيئة. إن سحق هذا الجدار فكرة سيئة. كنت أعرف هذا. ما أفضل طريقة لفصل المكعبات؟ ربما باستعمال أداة حادة نفصلها بها. لا توجد أدوات هنا. أنا الحيوان الآلي لهذه المهمة. جسور. الأدوات الآلية. لا، جورب قديم. ستفي هذه الفأس الآلية بالغرض. هي أتشا هي يا كم هي مفيدة الأدوات. سأنقل المكعبات كي أفسح مكاناً. ثقيلة. لست قوية بما يكفي لنقلها. دعاني أجرب. حتى مطاط العجيب ليس قوياً بما يكفي. هذا مستحيل. الحيوانات الآلية لا تعرف المستحيل. شديد. القوة الآلية. إنه يرفعها. إنه قوي مثل ديناصور من الصلب. رائع. أحب مشاهدة شديد يرفع الأشياء.
لكشف الكهف. وسعنا الكهف بما يكفي لإقامة عرض الطيران. نجحت مهمة الحيوانات الآلية. يا أوهو، عرض الطيران رائع. مجنحة، هل أنت بخير؟ كنت أرغب في المشاركة في العرض، فأنا أجيد الطيران. أنت ماهرة في الطيران، ولكن هذا هو عرض الخفافيش. أعرف هذا، إنهم رائعون. تستطيعين تقديم عرض لنا بعد قليل. نعم، إذا سنحت الفرصة. لماذا توقفوا؟ هل انتهى العرض؟ سأسمع ماذا يقولون. تقول الخفافيش إنها لا تستطيع الطيران في الجزء الجديد من الكهف. لماذا؟ تقول إنه مظلم، لن نتمكن من رؤيتها. هذا لأنه لا توجد أضواء في الجزء الجديد. لكن لم نجلب معنا أضواء. أظن أن العرض قد انتهى، إلا إذا كان هناك شيء نفعله. تنجح الحيوانات الآلية في كل مهمة. مجنحة، الطيران الآلي. ماذا تفعل؟ تضيء الكهف بالكون العجيب. مدهش. عرض طيران رائع. عرض رائع. انظروا إلى الخفافيش. رائع. عرض رائع. ماذا تفعل الخفافيش؟ أظن أنها ستدعو مجنحة للمشاركة في العرض. أنا؟ في عرض الطيران؟ حسناً، أليست هذه رغبتك؟ حسناً، أنا قادمة. هذا أجمل عرض طيران في العالم. مجنحة، أنت أفضل حيوان أليف رأيته في حياتي. وبما أن مجنحة تشارك في العرض، يجب علينا أن نجعل الكهف أكبر. هل سننجح؟ بالتأكيد سننجح في